ما عرفتش حتى وين حطيت الباطة تاع les écouteurs. استناو دقيقة، اروحوا معايا. يما العزيزة، اهلا اهلا اهلا، سلام، وش راكي؟ الحمد لله، وانتو وش راكم؟ اهلا بنات. انا اليوم درت بيتزا تاع les Turcs، هذيك اللي تجي هكا، عرفتوها؟ بيتزا درت فيها طماطم وفرماج، من بعد تلفيها تجي هكا بالطول. المهم انا قصيتها دوك في صحنها، هيا جات بنينه عسل. اول مرة وين نجربها. شوفوا الوصفة تاعها كيف ما تهبل. دوك ان شاء الله ولا درتها مرة تانية نحط لكم الوصفة. ديروا like البنات باش ما يتقطعناش. يعيشك. مرحبا بك ويا y a pas de ça va mieux ou ça va pas mieux, c'est que أنا même quand ça va pas, je sais pas, je suis comme ça, je sais que c'est pas bon. Même quand ça va pas, ما نعرفش نقول ça va pas ولا ما نعرفش نشكي. Je sais pas, je suis comme ça. ما نعرفش نشكي ونقول oui ça va pas. Je peux pas, ما نعرفش حتى quand ça va pas نقول ça va, c'est comme ça. ديروا like شوفوا ما تدوخونيش، ها والله ما درت حتى توصلوا ال like لل200 هناكل. 250 قلت. هيا ديروا like، اني ما نهدرش. مرحبا بكم ناس الجلفة، 48 ولاية، بلادي كلها على راسي وعينيا، ديما نقولها. بيتزا turque تجي طويلة، مش هذيك البيتزا المسطحة. هاني قصيتها des morceaux صغار، هاي كيفاه جات، تجي هك عرفتوا لاصقة هك طويلة، بنين عسل. وحطيت فوق هذاك الزيت الحار. البنات اللي يحبوا اللي يطيبوا البيتزا بزاف في الدار وحبوا يخدموا هذاك الزيت كي تاع برا، احكموا قرعه تاع زيت زيتونه صغيرة، حطوا فيها شفتوا هذاك الفلفل الحار الصغيرة، زوك السردوك نقولوا له احنا، السودانية المغاربة يقولوا له، هذاك الفلفل المجفف الصغير، تحطوه في هذاك زيت زيتون وتسكروا عليه لمدة شهر هكا، من بعدها تبداو تستخدموه. حبك الكحلوش. بنات ديروا like، اني ما نهدرش وما نكملكمش الموضوع تاع البارح. آي. يلا هلاي 200 like باش نهدر. سوق هراس مرحبا. وبنات عنابة ولاد عنابة وينكم؟ يسلمك تبسع مرحبا. راهم يسنونا تاني، راني نستنى قاعدة ناكل على خاطري حتى نطلعوا ال like باش نهدر. وهران مرحبا مرحبا. ها قولوا له زوك سردوك، احنا في عنابة. عمري بنات عنابة بالنهار طابع الزين بالكعبة. تيجي وزو مرحبا. بويرة مرحبا مرحبا بشار. oui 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 مرحبا بولاد ولاد ولاد وبنات بلادي الكل. ما سمعوا. يلا هاكم وصلتوا للدوسة، دركا نهضر لكم في الموضوع. وصلوني des questions بزاف في الانستغرام اللي تقول لك كيفاش واجهتي، كيفاش درتي، كيفاش علاش بولتي على هذاك الشيء، علاش. شوفوا اول حاجة امبارح الليل كله ما رقدتوش، قاعدة قال ما مرحبا، قاعدة نتفرج في هذوك الائمة وهذوك الرق اللي رقي ومرقيين وكلش. قال لك اول حاجة ما يصيبنا الا ما كتبه الله لنا، يعني حاجة ما هوش ربي كاتبها لنا ما تصيبناش. حتى مش كون يديروا السحر وكون يديروا طز. المهم انا من النوع يلي okay نيه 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 نيه، ولكن النهار اللي نتقاس قالك انا كي يقرصني الحنش نبات نسخايل. انا هاد المثال يتركب عليا، انا كي يقرصني الحنش نبات نسخايل. كنت صغيرة نقرا نجيب المعدل الاول 12 نهبل نقول لازم المعدل الثاني 14 ولا 15. c'est comme ça انا لازم حتى يقرصني الحنش باش نفيق مع روحي. دركا تقرصت، je compte faire quoi. هدرت مع راجلي درك يجيب لي امام يرقيني ويرقي الدار. déjà حنا صباح كي نوضو le petit déjeuner تاعنا رانا نشربوه بالقران. لازم ايه سورة البقرة صباح، لازم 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 كي نوض بعد اول حاجة نروح la télé نشعلو سورة البقرة صباح، pardon. و des fois في الليل تاني نشعلوها. هذه اول حاجة قلت لكم الرقية ليا رقيه للدار. وان شاء الله اللي قاعدين يقولوا لي علاش ما بدلتيش الدار، علاش ما بدلتيش الدار، الدار مازال ما بدلتهاش parce que رانا حاصلين في هذا ال confinement. راه عندك الحق غير تخرجي تشري الماكلة، عندك الحق غير تروحي للسبيطار وبرك. يحكموك قاعدة تحاولي في الدار، يعطيوك على الترمين على الترمين على الترمين على الترمين، انت وهذاك الكاميون اللي هاز لك حوايجك. donc voilà. ولكن après le confinement كما قالوا لي ma famille كل، يعني ربكم ما جاش يحبك ما يبين لكش العباد هذا. ما معنى اسم روفي؟ ما عباليش، روحي سقسي ماما هي اللي سماتني. والله ربكم ما جاش يحبني. تاني شفتكم انتم كتبتوا لي في les commentaires وفهمتوني، و c'est vrai ربكم ما يحبش عبده ما يحلوش عينيه، يخليه كيما هكاك في هذاك الشي حاصل. راه يتقطع parce que ما بغيتوش ديروا live، live ديروا like. البنات هدرت لكم في les vidéos تاعي الاولين على الماء تاع الورد، وقلت لكم الفوائد تاعو، وريت لكم انا عندي الماء تاع الورد بالزعفران اللي شريته من قطر نستخدمه، عندي الماء تاع الورد الطبيعي العادي اللي ما فيه حتى حاجة، وعندي الماء تاع الورد اللي باللبان. المهم اللي باللبان ولا بالزعفران راه نفس l'effet، c'est juste هذيك حاجة زايدة. مرحبا بناس تيارت، مرحبا. c'est juste هذيك حاجة زايدة. المهم الماء تاع الورد رايحين غدوه ان شاء الله نحط لكم وصفه نسحقكم كلكم تطبقوها، كلكم كلكم. هاد الماء اللي رايحين تخدموه مش غير للوجه، راه للوجه. ما نقولكوش ما نحرقش الفيديو تاع غدوه، ولكن الوصفة اللي رايح نحطها لكم غدوه نسحقكم كلكم كلكم تجربوها. وصفه ماهيش غالية، اي واحد يقدر يديرها وعندها فوائد عديدة. يا اخي الماء تاع الورد غير يخرجوا يهضروا لكم رشيه في وجهك، رشيه في وجهك. لا، غدوه في الفيديو ان شاء الله اللي راح نحطوه تفهموا عنده فوائد عديدة ومتعددة وكيفاش تخدموه، ووصفه سهلة ماهله ماهله ماهله. يدي فيها fracture يما، هذيك l'attelle اللي راني لابستها عندي le droit نحيها غير ساعتين في النهار ونعاود نلبسها. ديروا like. درتها لكم الوصفة تاع الماء تاع الروز، روحوا شوفوها. صاحبي سوري، واش رايك في المشارقه اختي؟ شوفوا ما فيهاش واش رايي في الجنسية الفلانية ولا الفلانية. انا دائما ما عمري نحكم على انسان بجنسيته، نحكم على الانسان بتعامله. انا في اي بلاد وفي اي مكان، في مكة كاين الزين والشين، كاين المليح والدوني، يعني في كل بلاد كاين المليح والدوني. ما نجمش نقول لك هذيك البلاد لا، non، هذا c'est du racisme et moi je ne suis pas une raciste. Donc voilà, il y a le bien et le mal partout. كيما تلقاي عند les arabes le bien et le mal، تلقاي عند ناس les pays du Golfe le bien et le mal، en Afrique le bien et le mal. في كل بلاصة فيها الزين والشين، فيها المليح والدوني، فيها le bien et le mal. Donc voilà، ما نجمش ما شغي نعطيك رايي. كتري الخل يروح كلش. راني كل يوم نرش في الخل قدام باب الدار، و اختي قالت لي دوشي بيه، صبية عليك. بليده قسمطينه كلكم، موت عليكم ولاد بلادي يسكتوا. وديار تسكتي هني شفت. المهم الوصفة، tu viens au Qatar؟ Ouais، ان شاء الله après le confinement. Ouais، après le confinement j'ai un voyage au Qatar، j'ai un petit voyage au Qatar إن شاء الله، mais je serai pas tout seul، il y aura ma petite avec moi. Donc voilà حبيباتي، الوصفة اللي رايح نحطها لكم غدوه، يا يما اللي ما تجربهاش نعطيها على الترمين على الترمين على الترمين، parce que وصفه فيها فوائد عديدة ومتعددة وماهيش غير للبشره. غدوه نقول لكم انا لاش. يلا restez connectés باش غدوه تشوفوا la vidéo اللي نحطها. Et vous inquiétez pas، انا je suis une femme forte، je suis comme ma mère، je suis une femme forte. Il y a rien qui peut m'atteindre en fait dans cette vie à part faire du mal à ma fille ou à ma sœur ou à ma mère. Il y a que ça qui peut m'atteindre. كاين غير هاد الحوايج اللي يقدروا يكسروا لي ويحطموني، يحطموني، يقسموني على زوز، انه واحد يغلط على ماما ولا على بنتي ولا على اختي، parce que y a que ça، هذا هو le point faible تاعي. Après le reste، je suis une femme forte. Les trucs comme ça m'atteint pas. الحمد لله، ايماني بالله قوي لواحد الدرجة اللي ما تصوروهاش. C'est pas parce que je mets، نقولها ونعاودها، des jupes et des talons que مانيش مأمنه بالله، non، bien au contraire. Donc voilà، هادشي اللي نقوله لكم. Vous inquiétez pas pour moi. نقول لكم نحبكم نموت عليكم et vous êtes ma force. C'est là où je me rends compte que vous êtes ma force. Pourquoi؟ Parce que tout à l'heure j'étais pas bien, je regardais vos commentaires sur YouTube. والله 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 انكم اعطيتوني une énergie positive ونضت طيبت البيتزا وكلش. Donc voilà، نقول لكم نحبكم et restez branchés pour demain، la vidéo اللي راح نحطها لكم. Désolée، je peux pas bouger trop هاد le bras gauche. Après voilà. Love you all. Je vous aime. نحبكم نحبكم نحبكم.